عليك يا عالم العالم. عليك يا عالم. عليك. ايه الحلاوه دي؟ يا حبيبي بس وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. صلى على حضرة النبي يا عالم العالم. عليك يا عالم. ايوه يا عم الشيخ احمد. ايوه يا الشيخ احمد. أنتم مسلمون. بحر من الاخلاق فيض من ندى. يا سلام. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء. عليك. ايوه يا عم الشيخ احمد. فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم. ايوه يا بطل. الله اكبر. افتح عليك ربنا. عليك يا علم. ايوه يا عم الشيخ احمد. ده عليك. عليك. وحي الله. إنه يعلم. إنه يعلم. عليك. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. بس عليك. بس عليك. وحي الله. تولوا فقل آذنتكم على سواء. فقل آذنتكم على سواء وإن أدري
قريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم. احمد ايوه يا عم احمد حرك حرك افتح عليك ربنا وحي الله يا الله إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. عليك وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. عليك ايوه يا سيدنا يا عم شيخ احمد. ايوه يا عم احمد والله صار بالحق ورب احكم بالحق ايوه يا سيدنا وربنا الرحمن وربنا عليك وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. عليك والله نعم يا سيد ورب احكم بالحق وربنا الرحمن وربنا وربنا الرحمن المستعان وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. عليك عليك وحي الله ارحمنا يا اخي ورب احكم بالحق
الشيخ احمد. ايوه كده. يا سلم يا رب. تاني يا حبيبي. وحي الله. تعمل ايه؟ قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن وربنا تاني يا سيد. وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يا سيدنا النبي. ايوه ما شاء الله. ده عليك حبيبي. الرئيس بتاعنا حبيبي. وحي الله. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت ده عليك. وتضع كل